ولكن كثفت جهدي ووقتي لمدة 6 اشهر ايضا ادرس هذا الموضوع. يعني مثلا ودخلت دورة. قاري شيء عن السياسه، مطلع على اشياء، تعرف البرلمان ايش قد عدده؟ اي، 300 وكسر. 300 وش قد؟ 300 وشويه. لا، شوية مو شويه. يعني ماكو شيء 365. اسمه شوية بس. 365 هيك. برلمان اي. مجلس النواب العراقي عددهم 329 نائب. زين، الرقم مو مهم بالنسبة لي. لا، شلون مو مهم؟ يعني حاليا توازنات انا تبنى كمرشح ما يهمني الارقام. توازنات تبنى عليه. تعرف رئيس الجمهورية شلون ينتخب؟ تعرف رئيس الوزراء شلون ينتخب؟ اكيد يصير بيها توافقات وتحالفات. لا، يعني دستوريا، انا ما اتحدث عن عرفا، اكو عرفا واكو دستورا. تعرف رئيس الوزراء منين يجي؟ طبعا. منين؟ يعني انت احنا نحكي بالدارج المعلوم. المعلوم انه يصير به انه الكتلة الاكبر اذا صارت تحالفات يختارون هذا الشخص. تمام، من اختاروا، okay تمام، ايش قد يلا يمر بالبرلمان؟ بالاغلبيه المطلقه، بالنصف زائد واحد؟ نصف زائد واحد. شلون؟ بأي طريقه؟ احنا ايش قد نعطي مثال. عددهم؟ مثال الكتلة الصدرية كان ناقصها مقعدين ويختارون رئيس وزراء، يعني هاي مطلعين عليها ونعرفها. لا، يختارون رئيس الوزراء فرق ويصوتون عليه فرق، رئيس الجمهورية ايش قاعد عدد يصوتون عليه؟ هو بالمناسبة خليني احكي لك بصراحه، هو مو امتحان، انا هسه يمكن اذا اسال المرشحين ثلاث ارباعهم ما يعرفون هاي القصه. الله وكيلك يعرفون، يقولوا لهم سوي لكم speech، سوي لكم قصه، حتى لا تصير اكو نواب صار لهم سنين اربع دورات وهو ما يدري بالسالفه، ارفع ايده ونزلها ورفع ايده ونزلها وراح واجا وهذا. فعمي هسه احنا ليش نظلمك اكثر من هاي؟ خلينا نشوف الطرقاعه السوداء اللي بالبرلمان اللي احنا ما شايفينها، وانت تريد تجي من هناك جايب لي صوت زنوبه وتريد تطبنا. ما هذا البلد هم خطيه. واحنا خطيه، خلاص انت قلتها، احنا خطيه. البلد خطيه. إيه، يعني احنا خطيه، فاحنا ليش نفس الوجوه تنعاد نفس خلف الله هسه على سنتين عمي ونص شفنا تتقي فشل. شوي، هاي العالم الطرقاعه السوداء منها حيتان فساد، منها الله وكيلك شكله بنادم وهو شيطان. ذكرتني، تدري اول شيء قلت انه انا ارشح البرلمان، شنو كان جواب؟ ايه. انت ايش دخلك هنا بنص الفساد؟ احنا شباب عندنا هدف للتغيير. احنا شباب عندنا فكرة مغايره.